commence. Alors, dans la formation, elle a le contrôle de mur d'image. Donc, l'objectif de cette formation, d'être familiarisé avec l'application des murs d'image et les principaux produits, être familiarisé avec l'installation des murs d'image et avoir une idée sur, ou bien maîtriser la configuration et le système de dépannage de base. Alors, on commence par la présentation du système. Donc, les opérateurs des centres de contrôle prennent des centaines de décisions qui ont un impact important sur la sécurité, la productivité et la qualité. Plus il y a des alertes stimulées et harmonieuses, meilleures sont les décisions qu'ils prennent. Donc, comme ça, il faut les aider pour prendre des décisions sur le champ. Je pense pour moi, le slide rappelle. دونك انا بالنسبه لي السلايد شي واحد عارفه كيكونفيرمي ليا واش لو سلايد باين ولا لا باين سي محسن تيبان سي محسن تيبان صافي داكور صافي واخا نعاود من الاول الا كان باين دابا باين دابا مزيان اوكي صافي دونك هاد لا فورماسيون ان شاء الله غادي تكون على لو كونترول دو مور ديماج الوغ لوبجيكتيف de la formation c'est d'être familiarisé avec l'application de mur d'image et les principes produits. Familiarisez-vous avec l'installation des murs d'image et la configuration du système et le dépannage de base des murs d'image. Alors, on commence par une présentation générale sur le système. Donc, les opérateurs de centres de contrôle prennent des centaines de décisions. Alors, qui ont un impact important sur la sécurité, la productivité et la qualité. Plus ils sont alertes, stimulés et harmonieux, mieux sont les décisions qu'ils prennent. Donc, on doit fournir donc une qualité d'image pour les gens de sécurité pour prendre des décisions correctes. Alors pour cela, on propose des murs d'image installés avec des installations de vidéosurveillance. Donc voilà une topologie de système de murs d'image ou bien de vidéosurveillance générale, des caméras qui sont connectées à un switch avec des LVR ou bien du DSS et une matrix ou bien un décodeur pour connecter les vidéo walls ou bien les écrans de vidéo le mur d'image. Donc je passe rapidement à la partie. C'est juste les éléments pour manipuler la formation. On passe à la partie installation. Alors, on a comme exemple le modèle, donc le M70-E. C'est une matrice pour l'affichage. Donc, qu'est-ce qu'on fait essentiellement de la partie le contrôle, il y a la carte mère et la partie de l'alimentation, que j'ai par défaut et par la suite, il y a des slots qui peuvent enfiler des cartes de l'affichage. D'accord? Donc, par exemple, il y a une carte de l'affichage qui fait 4 HDMI. Il y a deux cartes de l'affichage qui fait HDMI 12. Par exemple, on peut ajouter une carte d'entrée, d'encodage. On peut ajouter une carte de sortie de l'affichage. Au moment de l'insertion de la carte et de la carte de fonction dans le châssis, veuillez retirer le couvercle de protection à l'interface de connexion du panneau réel, desserrer les vis avec tournevis. Donc on parle de les vis qui كانوا مزيرين. Donc كنحيدهم باش كنحيد le couvercle et tirer sur deux vis pour retirer la carte de protection. Pousser la carte horizontalement vers la fente et serrer le vis. Donc باش كيشد بلاصتو. Et après
on sert avec les vis. Et là, on va de même pour les autres cartes. La séquence de l'emplacement est comme suite. Donc, le slot numéro 1, la ligne 1, colonne 1, la configuration. Donc, non, le besoin d'y. Donc, voilà l'architecture du système qui va se c'est une carte d'encodage. Par exemple, le PC d'IALI, ou أي source, ou la MVR, ou أي source اللي بغيتها أنايا. وهنا comme sortie, donc هذا هو le mur d'image ديالي. كنقدر نجيب هذوك les câbles HDMI de chaque moniteur من هادو اللي كنانترفاسيهم اللي كندخلهم هنايا لهاد les cartes de décoding. D'accord? Alors, pour la partie de contrôle, je peux par exemple afficher directement les caméras sur un switch, faire le mur d'image. À travers un PC, donc on peut afficher directement à travers un câble RG45, on peut afficher directement. Il y a le câble VGA qui est un moniteur, c'est pour le réglage de la matrice. Et je peux connecter aussi des USB ou bien des claviers, des souris pour contrôler la matrice Diana. Quoi d'autre? Donc, une chose très importante, c'est la matrice. Donc, d'abord, il faut le petit câble RG45 qui est raccordé avec la carte Ethernet ou la carte Ethernet. ضروري خص واحد لو كابل سينو لي زيكرون غادي يبقاو يبانوا ليا زرقين ما تبانش داكشي اللي افيشي هنا ما يبانش ليا هنايا دونك ضروري خصني ندير واحد لا ليزون اونتر هاد لي دو هاد. Connecter le port Ethernet 2 du panneau de commande principal à n'importe quel port Ethernet du panneau de commande via un câble réseau court. يعني هو هذا اللي كندويو عليه ضروري. Attention, si vous n'avez pas connecté ces deux ports, l'affichage local du système sera un écran bleu après sa mise sous tension. Connectez le port Ethernet 1 au commutateur. Donc, si vous voulez afficher les caméras avec le mur d'image, donc connectez le port numéro 1. La distance de transmission de réseau est liée au matériau du câble. Donc, il faut faire attention à cette qadiya. Il est qu'il y une liaison avec un câble RG45 cuivre. Donc, il ne faut pas dépasser les 100 mètres. Sinon, au-delà de 100 mètres, un deuxième de la fibre optique. بالنسبة la connexion d'un PC, غادي نحتاجو une carte d'entrée HDMI. بالنسبة les sorties, غادي نحتاجو une carte des sorties. Donc هنا لكنا مثلا عندنا 9 ديال les écrans, غادي نحتاجو deux cartes ديال 6 ديال les sorties. كل وحدة فيها HDMI ديال chaque moniteur. Remarque, pour faciliter la maintenance, veuillez organiser le câblage en séquence. Donc parfois كيوقع لنا مشاكل ما كنبقاوش عارفين اش من مونيتور هذا. parfois كنبداو سميتو مثلا هذا المونيتور اوليو باش تعافيش ليا هنايا تعافيش ليا هنايا اولا هذا باش تعافيش هنا تعافيش هنا. دونك هنايا il faut obligatoirement faire واحد لو ريبيراج ديال هذوك لي كابل HDMI. كوم سا غادي تولي لا طاش عندنا ساهله باش سميتو نراكورديو chaque moniteur avec l'entrée dialo dédiée. Pour les décodeurs, donc toujours les décodeurs ما فيهمش هاد القضيه ديال خاصك تكونيكتي حاجه مع حاجه. Donc il suffit juste d'insérer هاد سميتو le switch ou la liaison مع les caméras et comme ça غادي تدخل directement vers l'affichage ديالك. Pour la partie de l'affichage, donc je connecte directement. C'est un décodeur, machine matrix. C'est un décodeur, voilà la référence dialo. Donc, comme si, quand on a les câbles HDMI, dialo, on connecte avec le mur d'image. Bien sûr, il y a des écrans. Donc, on a des écrans. Il y a d'autres qui sont بحال داكشي اللي شفنا البارح. Donc, il y a des décodeurs اللي فيهم
سميتو 9 كاين اللي فيهم 12 etc. Au niveau configuration كنزيدو اول حاجه لو سيستيم ديالنا يعني لو مور ديماج او هاد الماتريكس او الديكودور كنزيدو في دي اس اس يعني لا ميثود تراديسيونيل كومون اجوتي واحد الديكودور ديفايس كليك اوتو سيرش وكيطلع عندي وكان اجوتيه نورمال. ابخي كنمشي لديكود شانل كيطلعوا عندي هاد لو بيريفيريك هذا كيطلع عندي شنو هما لي كارت ديالو لي ديسپونيبل. دونك فوالا بحال هاد ليليمون هذا طلع عندي HDMI 1 2 3 et 4. Par la suite كنمشي لهنا فيديو وول وكندير اجوتي ان فيديو وول ولا مور ديماج جديد وهنا كنختار شنو هما لا طاي اللي بغيت. par exemple m fois n يعني le nombre de colonnes et le nombre de lignes. voilà بحال هنايا اللي هو هذا كنختارو. ابخي كنمشي سميتو لهاد لو ديكودور ديالي وكنبدا نسويبي ولا كنبدا نغليسي هادو فيغ شاك مونيتور. مثلا HDMI 1 بغيتو تافيشا لي هنا HDMI 2 تافيشا لي هنا 3 4 etc. Après, je peux glisser les caméras d'IALI, glisser en هنايا. Une fois que je glisse la caméra d'IALI, je dois s'assurer que هذه active. Il y a apply now, donc on clique عليها et automatiquement donc il déjà affiche le flux des caméras de les murs d'image. Donc هنايا quelques configuration additionnelle باش كنزيد par exemple بغيت une caméra تبان لي 5 secondes ou là 10 secondes 12 حاجه اخرى. دونك هنايا كاين plusieurs configurations اللي كنقدروا نديروها في هاد في الانترفاس DSS. voilà donc كنقدر ندير plusieurs affichages. Je peux aussi interfacer les événements avec le mur d'image. Donc par exemple, il y a chez IPC, donc j'ai واحد l'écran كبيره اللي فيها هذيك لا كاميرا وشنو هو les événements ولا شنو هو l'événement اللي associé معاها. دونك هنايا بغينا هاد القضيه هذه كنمشيو للكونفيغ كنمشيو سميتو هنا كنختاروا يعني لا كاميرا ديالنا وكنمشيو ايفنت configuration donc configuration d'événement. après je choisis هنايا مثلا motion detection وهنا كاين في الاخر كاين هذا اللينك فيديو وول وكنختار معايا اش بغيت نانترفاسي مثلا مع هاد الكاميرا الاولى. اوكي غادي يعطيها لي اون بلان ايكرون ولا شي حاجه. فوالا دونك ويندو 1 غادي تعطيها لي اون بلان ايكرون. Par exemple, c'est un exemple. Donc, عندي une caméra وتعطيها لي مثلا هنايا في لو سونتر ديال هذا تعطيني واحد لو بوب اب مثلا اون فوا داز شي واحد تعطيك واحد لو بوب اب ديال هاد لا كاميرا ديالك في لو سونتر ديال لو فيديو وول ديالك ولا لو مور ديماج ديالك. Alors, passons maintenant à la configuration du clavier NKB 5000. Très facile, très facile. Donc, هنايا كنديروا le mot de passe et plutôt le login et le mot de passe par défaut c'est admin. Donc هنايا je peux contrôler les PTZ ديالي très facilement. Donc il faut juste appuyer sur la caméra deux fois et voilà ديك الساعه كتولي عندك لا مان انك تمانيبيولي لا كاميرا ديالك. باش كتاجوتي une caméra donc كنمشيو ل setting device search setting. après غيطلع عندك سميتو لا recherche ديال لي زاباراي اولا تقدر تاجوتيها مانيوالمون. دونك سي تري فاسيل هاد لا بارتي ديال لو كلافيي تري فاسيل. Finalement, voilà quelques questions-réponses ou bien quelques questions les plus fréquentées. Donc, pourquoi j'ai fait glisser un canal vers la fenêtre 1, mais cela s'est affiché sur la fenêtre 3. Alors, la séquence des canaux est incorrecte lorsque vous associez le canal de décodage au mur vidéo. Donc, c'est la partie de l'association HDMI 1 à
مع هاد الفenêtre HDMI 2 مع هاد الفenêtre HDMI 3 مع هاد الفenêtre دونك خصها تكون كوريكت ومقاده مزيان. Pourquoi j'ai fait glisser les canaux dans le mur d'image, mais l'affichage du mur d'image n'a pas changé. Donc il faut vérifier si le commutateur avec les شفنا قبيله ديال البلاينا appliqué maintenant est activé. Donc هو هذا la partie صغيره. Donc il faut l'activer. Une fois غادي activer, une fois je glisse واحد la caméra donc automatiquement كتبان عندي في l'affichage. Et voilà, donc on a terminé la présentation à les murs d'image et bien sûr le contrôle des murs d'image. Est-ce que vous avez des questions concernant cette partie? سي محسن Oui, خويا. نسولك كونسيرون دابا الميغ ديماج Oui. كاين ديرها مثلا في مالتيبل تي في مثلا تاخذ تلفز واليوم مثلا داك الميغ تاخذ دي تي في عاديين وتخدم بهم ممكن. Oui, ولكن لو بروبليم سي كو ما تقدرش افيشي كاميرا وحده مثلا في 4 ديال لي مونيتور. ضروري فكاين هذاك فوالا هذه البوردير تكون كبار بزاف. فهمتك يعني غتولي غتضحي بالاسباس. فوالا اكزاكتومون. مي تكنيكمون سي ولكن بوسيبل. اوبيراسيونيل خدامه. لا خدامه وي بيان سور خدامه. هاد لي ميغ ديماج مازال شويه في البلاد مازال ما كيبغيوش يخدموا بهم سيرتو لي كليون الصغار اللي تيكونوا باقيين يلاه كيقول لك كاينين بعض المرات كتلقى دي كليون كبار وما تيبغيوش يديروهم. بطبيعة الحال نورمالمون هاد لي ميغ ديماج راه بور لي غران بروجي. لا راه بروجي كبير بزاف يكون بروجي المطار لي بحال هكا شي ماغازان صغير ولا شي حاجه راه امبوسيبل غتقول ليه دير لي تقول ليه دير مير ديماج يقول لك الله يعاون الله يعاونك. سينو غيقلبوها تفراج في كره ولا شي حاجه بحال هكا. وراه كنديروا لهم بعض المرات في لي ديبو ولا في شي شونتي كنديروا لهم غير تلفازه وتيديروا فيها تي ان تي. ايوا داكشي اللي كاين. شوف حنا المغاربه عارفين بعضياتنا فهمتي باش عارفين شنو كاين. السيكوريتي باش تلقاه سوبرفيزي ولا مسيرفيي كتلقاه شي داك خيط كواكسيال مع الدروغري صافي. عليها الكابل اللور مع البارابول ما يمكنش يدير التوصيل. الكابل كواكسيال كيديروا في التلفازه وكيلوحوا فوق السطيحه ديال البلاصه فين تيكون مريح بصح. شحال من مره كتدخل كيكون بالي شي ماتش البطوله المغربيه كتلقى شاد الرياضيه هو لا سيكوريتي الله يعاوننا ما نديرو بلا هذا راس السيكوريتي ما كيهمش. Alors, عندي واحد لا كيسيون. Quelle est la différence entre décodeur et matrix? Alors, la différence ما بين décodeur ou matrix, c'est au niveau de modulabilité. Ça veut dire le matrix كنقدر ajouter des cartes على حسب les besoins ديالي ou extensible par la suite. مثلا aujourd'hui انا j'ai installé seulement واحد 4 ديال لي مونيتور بواحد الماتريس اللي فيها كارت وحده. دونك غدا كنقدر نزيد كارت اخرى ونزيد 4 ديال لي مونيتور في جهه اخرى. باغ كونطخ لو ديكودور اون فوا كناخذو مره واحده دونك لي سورتي ديالو اي سون فيجي. الا عطاوك 4 صافي دير راه كاينين 4 جو بي با اجوتي ان اوتر ديكودور. هذه هي لا ديفيرونس ما بين décodeur ou matrice, plus les fonctionnalités au niveau de la matrice, ils sont plus développés par rapport au décodeur. D'autres questions? Des questions d'ordre général, donc on ouvre une petite discussion entre nous. Il y a des remarques à la formation, à les produits d'Arwa, donc on échange. Donc on ouvre باش نستافدوا حتى حنا منكم فهمتي. دونك نعرفوا شنو لي بيزوان ديالكم نستافدوا دي انفورماسيون ليا انايا باش نستافد حتى انا. دونك الا كان بوسيبل تبارطاجيو معنا لي ريمارك اولا شي حاجه
انا الصراحه اللي عجبني سي محسن هو هاد لا فورماسيون، هو انك مثلا كطيح بعض المرات مع دي كليون مثلا بحال دابا كطيح بعض المرات مع دي كليون تيكونوا شويه ماشي كبار ولكن تيكونوا شويه بروفيسيونيل، وي كيف تسوتريتي عنده المارشي ولا بعض المرات تيكونوا معارضين المارشي مثلا ديمونسيون داتا وشركات كبار اللي شادين المارشي. وي بصح. الشركه كبيره بحال ديمونسيون داتا انا كتسوتريتي ليا لي طرافو مثلا، شنو هو انك ملي كتمشي انت عند لو كليون دير لونستالاسيون داك لو كليون بحال تيحقرك. انا باغ اكزومبل انا جو سوي تكنيسيان سبيسياليزي في ريزو انفورماتيك في الديفلوبمون بجوج دي ديبلوم، ولكن ملي كتجي تخدم ليه في كوتي سيرفيونس وفيديو سيرفيونس تيقول لك واش كاين شي سيرتيفيكا ديال هاد لو دومين كتخدمها نتايا. وي فهمتك. سي اما كوتي تا هو انا صراحه من 2017 خدمتها، ولكن ليكسبيريونس كبيره عندي في هواوي، يعني فيديو سيرفيونس د هواوي لي داتا سنتر وداكشي ديال لي لوكو انفورماتيك ديال هواوي. داكور. بعض المرات كتكون هواوي دايره لك الفورماسيون، يعني عاطيك فورماسيون في ليكيبمون ولكن ما كتكونش واحد لو سيرتيفيكا. وي يعني تتحضر بزاف الصراحه في لو دومين، يعني ما واخا تكون شركه واخا يكون الكاشي د الشركه ولكن ملي تيكون لو سيرتيفيكا ديال ليكيبمون هي اللي عندك كتكون فوالا واحد الفالور كبيره بزاف كاع اخويا محسن. سيرتو سميتو بالنسبه كيف قلتي لي بروجي بحال هكا اللي كيكونوا ريكوني في هذا داتا سنتر او لا شي حاجه اللي معروفه في الدوله او لا هذا، دونك كتعطيك واحد سميتو واحد لو بلو كبيره، القيمه كبيره. اصلا شي ماروك تيليكوم خدمنا فيها بزاف هنايا. ماروك تيليكوم كطلب لك من غير مثلا ملي كتبغي تصايب لوطوريزاسيون ديال الخدمه في الداتا سنتر ديالها ولا هذه ولا السونترال ديالها، تخدم شي سونترال مثلا ديال امسان ولا شي حاجه شي بلاصه فيها امسان ولا هذه، مثلا ابار ليكيب ولا لوطوريزاسيون ديالهم ولا تيطلبوا لي سيرتيفيكا ديالهم، تما عاد تينوض مثلا هواوي عاد تصايب لك مثلا شي سيرتيفيكا بالزربه فيها اللوغو ديال هواوي طال نعطيهم صافي سيرتيفيكا. السيرتيفيكا اللي كتكون مثلا شي سيرتيفيكا نيت والو. ايوا اسبيرون ان شاء الله سميتو تاخذوا بعداك هاد السيرتيفيكا الاولى اللي هي سي اون سيرتيفيكا بازيك بيان سور ريكوني انترناسيونالمون، يعني غادي تدخل مثلا الا شي واحد دوا معاك غادي تدخل ديك الساعه للسيت ويب اوفيسيال ديال دهوا كتوثنتيكيا بلادريس ايميل ديالك وبلو مون دو باس ديالك وكتدخل وكتوريها ليه. دونك فوالا انا راه عندي سيرتيفيكا اللي بوبليي في لو سيت ويب اوفيسيال ديال دهوا. فهمتك داكوغ. دونك هذا هو لافونتاج اللي كاين. Et en plus de ça, donc من مورا السيرتيفيكا بازيك دونك غير واحد الحاجه الله يخليكم بالنسبه للو تيست راه يفو بريباري شي شويه حيت راه ماشي ان تيست عادي، لا كون يعني خويا السيرتيفيكا دونك خاصكم ضروري توجدوا شي شويه. لا كون يعني خويا محسن. هذه الاولى. ثاني حاجه دونك غادي يكون واحد تيست ماشي تيست سيرتيفيكا بروفيسيونيل اللي غادي تجيو كل واحد غادي يجي عندنا للبيرو ياك باش يدير لي مانيبيولاسيون في سميتو في لي زاباغاي اللي كاينين عندنا في البيرو لي زيكيبمون. فهمتي في لي زيكيبمون تمانيبيولي لي زيكيبمون اي ابري غادي تزادك اون دوزيام سيرتيفيكا اللي تكون اون سيرتيفيكا بروفيسيونيل، يعني كون كوا راه سميتو لي جون ديال دهوا هما اللي اسيوراو لك لا فورماسيون وشافوا معاك لا مانيبيولاسيون وعرفوا باللي راك tu es اون بيرسون بروفيسيونيل اللي قدرتي يعني تنجح هذوك لي مانيبيولاسيون اللي تعطاوك. فهمتك. حاجه اخرى اللي بغيت نبارطاجي معكم دما ان شاء الله غادي يكون عندكم des questions concernant des produits. دونك يعطيك واحد لا ريفيرونس هذه اون جينيرال، هذه نورمالمون اون جينيرال كيفاش خاصك تخدم. عندك واحد سميتو ان برودوي بغيتي تعرف لي فونكسيوناليتي ديالو او لا لي كاركتيرستيك ديالو اللي ديسپونيبل في هذا البرودوي. دونك اول حاجه شنو كندير؟ كنمشي لو سيت ويب اوفيسيال ديال داهم. دونك هو هذا كتقلب على ليكيبمون. عندي هاد لاباغ هنايا ياك كنقلب على ليكيبمون ديالي. مثلا غندير مثلا جو في نابورت كوا 54
اعطيني لي زيكيبمون اللي كاينين. فهمتك. هادو سي دي زيكيبمون سي با هذا شنو هو كاع. كاميرا، هاد لا كاميرا هادي. دونك لا كاميرا دو لا سيري هادي سي اون سيري لايت. دونك سي لا سيري لايت اي اي. Ça veut dire Light AI يعني فيها des fonctionnalités ديال l'intelligence artificielle في البيريمتر بروتكسيون. داكور. دونك هنايا كنمشي كنقلب، عندي هنايا لي كاركتيرستيك كاملين ديالها. غنمشي مثلا باغ اكزومبل كيقول لي مثلا واش هاد لا كاميرا هادي كتسيبورتي سميتو l'intrusion et franchissement de ligne. Oui, هاد لا كاميرا هادي كتسيبورتيها. ها هي avec reconnaissance humain ou véhicule ولا لا؟ وي كتسيبورتيها. فوالا ها لانفورماسيون اللي نقدر نجبدها. داكور. واش كتسيبورتي مثلا ديتيكسيون فاسيال؟ دونك نقلب. ما بانش ليا ما كايناش لا ديتيكسيون فاسيال كاع هنايا، سيرتو في هاد لابارتي. ها هي بروفيشنال انتيليجنت. دونك ما كايناش لا سميتو لا ريكونيسونس ولا لا ديتيكسيون فاسيال. دونك هنايا كوم غادي نقول فوالا راه هادي ما فيهاش هاد القضيه هادي. دونك لا ريشيرش كدير بحال هكا. إذا تعطيكم ان برودوي غادي نكوبيي لو برودوي ديالي بحال هكا اي جو لو كوبي هنايا في هاد لا زون هادي. كندخل كنقلب على لا فيش تكنيك ديالو. داكوغ. دونك هما لي كاميرا ديسپونيبل بهاد لا ريفيرونس هادي. كندخل ليها بحال هكا وكنشوف لي كاركتيرستيك ديالو. كوم سا غادي تقدروا تجاوبوا على دوك لي كيسيون اللي عندكم كاملين تقريبا. بيان سور هادي دون بار. دوطخ بار داكشي اللي معطيكم في لي سلايد. دونك غير حاولوا توجدوا مزيان داكشي اللي كاين في لي سلايد وان شاء الله لا سيرتيفيكا غادي تجيكم تمام. دابا بالنسبه دونك بحال تقول لي كيسيون غيكونوا انترناسيونال، داكشي معطي من داوا. بيان سور داكشي من داوا. هكاك صافي دابا فهمت. بيان سور داكشي بالنسبه لي ماشي انسكري مثلا في داوا سيكوريتي وداكشي حتى هو ممكن يدوز ولا يدوز التيست. جو بونس هادو اللي حضروا لا فورماسيون هما اللي غادي يدوزوا. فوالا صافي فهمت. دونك لادريس داكشي علاش طلبت منكم لادريس ايميل باش نصيفط لكم هذا وتصيفط لكم حتى يعني كونكم راكم حضرتوا. ماشي اي واحد جا بدا كيقمر صافي لي كيسيون جابهم صحاح صافي راه عنده السيرتيفيكا. لا غير لي تبارطاجات ليه لانفيتاسيون يقول لك راه بغيت ندوز. واش ديك الساعه غادي نشوفوا فهمتي على حساب. غير هو ماشي اي واحد غادي يدخل للتيست. فهمتي شكون هما الناس اللي يدخلوا لهذا التيست هذا. صافي داك راه هادشي اللي كاين. ايوا لا ميثود كيفاش ديروا لا ريشيرش هذاك الشيء. دونك تقراو لي سيبور ديالكم مزيان تقلبوا في لي فيش تكنيك. عندي حسين سمح لي نقاطعك. عندي واحد داك لو بي دي اف كيجيني من عند الفورنيسور اللي كنخدم معاه. وي البي دي اف ديال لي برودوي ديال داوا كاملين. داكور. كاتالوج تير الشرشي فيه بالزربه صافي. ياك لو كاتالوج. داك لو كاتالوج. داكور. كاتالوج جلوبال اللي فيه كل شيء فيه. دابا لي كيسيون اللي غادي يقدروا يكونوا شي حاجه اللي ما كايناش في داك لو كاتالوج. هادشي علاش قلت لك نقلب في هذا. ايوا صافي نقلبوا كاع في الانترنت ديريكت. هذاك الشيء من الاحسن. حيت بعض المرات تكون شي ميزاجور في الانترنت وما كاين في السيت ويب وما كايناش في الكاتالوج. با فورسيمون ما كاينين دي تروك اللي مثلا هاد لا فيش تكنيك راه ما كايناش كامله في الكاتالوج. ما غاتكونش بصح. راه كيعطيوك انت كيعطيوك باغ اكزومبل غير هادي كيعطيك هادي فهمتي. دبليو دي ار. داكشي علاش انا قلت لك دخل